السلام عليكم جماعة الخير، حياكم الله، نصركم الله، وفقكم الله. اليوم كما وعدتكم ان شاء الله، جماعة اللي سقسوني على ال 490، بسم الله ما شاء الله، هاي ندير لكم présentation تاعو ان شاء الله. اروح شوف معايا شوف جماعة، هاوليك 490 يجي في 1m90 تاع العرض، في الماء واقف مليح الله يبارك وعالي. شوف شحال عالي، شوف شحال عالي في الماء الله يبارك. خيرك وصل هذا رانا équipينا له الموتور 40 chevaux ياماها، تقدر دير له حتى 80 chevaux. عندك l'avantage فيه l'autovideur، حاجة اللي مليحة فيه، ومن الداخل ليك الله يبارك spacieux ما شاء الله. عندك une trappe هنا القدام، هنا وين تحط ال grappin تاعك وكاع. عندك une trappe كبيرة كيما انا راني داير réservoir، راني دايرو لداخل. هاوليك les porte-cales ديك الداخل عريض الله يبارك ما شاء الله. Même فيه les deux هنا rangeoirs كبار، هاوليك les deux rangeoirs كبار هنايا، rangeoir كبير هنا تقدر دير réservoir intégré الداخل، نديرو réservoir intégré. Même la console فيها une trappe كبيره، نديرو لك فيها ال volant، ال boîtier، ال crémaillère، هادو هما table de commande، نخدمو لك كاع واش راك حاير فيها. الله يبارك واقف مليح في الماء، familial، تفرح ولادك، نديرو لك l'escalier تعوم ما شاء الله مع رمضان ان شاء الله. هاوليك بسم الله ما شاء الله. ومازال البون يجي في الوسط هنا، البون تاعو مازال البون يجي هنا في الوسط، نديرو له ال inox تاعو باش تقدر تقعد وتصوب. Voilà، هذا grosso modo la présentation تاعو تاع 490. هاك l'escalier الله يبارك هنايا تطلع à l'aise، دراري ولادك يعوموا مليح، هذه هي، وتصيد به، تجيكي به. هذا محرك درنا له 40 عود، وتقدر دير له حتى 80 chevaux، 60، 50، كاع يجوا مليح. كاين اللي دار له 30 chevaux، على حساب المقدور تاع الانسان. Voilà. وربي يوفقكم ان شاء الله، نتمنى لكم حظ طيب ان شاء الله. صح. اي استفسار مرحبا بخوتي، نقدر نعاونكم في اي حاجة ولا ما كاينش مشكل، نعاون خوتي، نوريكم كاع واش كاين واش ما كاش. الى حين نقول لكم صحة فطوركم، تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في live جديد ان شاء الله. السلام عليكم. الخير، حياكم الله، نصركم الله ان شاء الله. نتمنى لكم كل واحد يقدر يكسب واحد كيما هذا. ان شاء الله نتمنى لكم كل واحد يكسب واحد كيما هذا ان شاء الله. واني هنايا نرافقكم من نهار اللي دير la commande حتى نهار اللي livrer لك ان شاء الله، نرافقكم باذن الله، وتدي فلوكا في les normes و la couleur au choix اللي حبيتها. كل حاجة ان شاء الله في بلاصتها باذن الله. هذه هي. هاك شحال عالي، الله يبارك في البحر، ما شاء الله. سطار يعني تقعد قاعد راك تسوق تصيد ان شاء الله. صحة فطوركم جماعة الخير، السلام عليكم.